جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. في هذا الفيديو سنقوم بشرح كيفية استبدال اللوحة الإلكترونية لجهاز كونغا 3090. أولاً، سنحتاج إلى بعض الأدوات الأساسية مثل مفك براغي، ومجموعة من المفكات، وأدوات الحماية مثل القفازات. تأكد من أن الجهاز غير موصول بالكهرباء قبل البدء في أي عملية إصلاح. الخطوة الأولى هي فتح غلاف الجهاز. استخدم المفك لفك البراغي الموجودة في الجزء الخلفي من الجهاز. بمجرد إزالة الغلاف، ستظهر لك اللوحة الإلكترونية. قبل أن نبدأ في إزالة اللوحة القديمة، يجب علينا توصيل الجهاز بمصدر طاقة لفترة قصيرة لتأكيد أن المشكلة تكمن بالفعل في اللوحة الإلكترونية. إذا كان هناك أي ضوء أو صوت غير اعتيادي، فهذا يشير إلى وجود خلل في اللوحة. الآن، يمكنك فصل الأسلاك المتصلة باللوحة القديمة. تأكد من تدوين مكان كل سلك حتى لا تتعرض لأي خلط عند توصيل اللوحة الجديدة. استخدم أدوات الحماية عند التعامل مع أي مكونات كهربائية. بعد فصل جميع الأسلاك، يمكنك الآن إزالة اللوحة الإلكترونية القديمة. تأكد من عدم ترك أي قطع أو براغي خلفها. الآن، حان الوقت لتركيب اللوحة الجديدة. قم بتثبيتها في مكانها وابدأ في توصيل الأسلاك كما كانت متصلة في اللوحة القديمة. تأكد من أن كل شيء في مكانه بشكل صحيح. بعد الانتهاء من توصيل الأسلاك، يمكنك إعادة غلاف الجهاز. استخدم المفك لتثبيت البراغي مرة أخرى في مكانها. قبل تشغيل الجهاز، تأكد من أن كل شيء في مكانه وأنك لم تترك أي أدوات داخل الجهاز. ثم، قم بتوصيل الجهاز بالكهرباء وقم بتشغيله. إذا كانت جميع الخطوات قد تمت بشكل صحيح، يجب أن يعمل الجهاز كما كان من قبل. إذا كنت تواجه أي مشاكل أو تحتاج إلى مساعدة، نحن نقدم تشخيصا مجانيا وخدمة استلام من المنزل لمساعدتك في حل أي مشكلة قد تواجهها. تكلفة الخدمة تتعلق بنوع الإصلاح المطلوب، لذا لا تتردد في التواصل معنا للحصول على تقدير شامل قبل الشروع في أي إصلاحات. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.